L'équipe type. باش تختار لنا التشكيلة التاريخية للكرة التونسيه. صعيبة برشا هذه. اي، هذه. اللي حضرت عليهم انا على الاقل. اي، bien sûr. خاطر sinon باش لا لا، مش ما خلطناش عليهم، مش عنا فيهم. به، شكري وابو بكر واحد منهم. شكري وابو بكر، انا غزرلي ابو بكر صاحبي برشا ونحبه برشا وقربت له برشا، واكتشفت فيه ابو بكر الانسان اكثر منه ابو بكر الكوارجي، وانا كنت معناها نحبه حتى كي كنت نتفرج فيه وانا صغير. وشكري ما نجمش ما نحطوش خاطر حضرت عليه، وشكري شكري مونديال 98، شكري كاس افريقيا 96. ماتش بماتش اساسي وشكون؟ ماتش بماتش، ماتش بماتش، ماتش بماتش. هاني قلت لك نعملوا كيما عملوا وقتها مع سليم بن عثمان وش اسمه. هذايا جوكير، ما عادش عندك حق تستعمل. باهي، جوكير، اعطيني في الجول هكا. على اليمين. على اليمين حاتم طرابلسي. على اليسار. كليتون. في l'axe. في l'axe معناها نحط زوز ولا ثلاثة؟ زوز. نحط في اللي أنا شفتهم خالد بدرة وخالد بن يحيى، زوز خالد. في الوسط. في الوسط نحط سمير السليمي ونحط بجنبه شكون يا ربي؟ نحط بجنبه سمير، توا باش نولي نخدم مخي خاطر فاهمك انت وين تحب تمشي. ما عندي وين. هاكا حطيت واحد بلوفيست. سمير شكون؟ اه لا لا، سمير تفرج فيه وانا صغير سمير، ومن بعد ولا صاحبي معناها ما كنت مبهور بسمير الملاعبي. نحط بجنبه رياض البوعزيزي ونحط قدامهم زبير والعيادي. باهي. مازالوا زوز القدام. مازالوا زوز. زوز القدام. تو حطيت من دار السليمي واحد، ما نجمش نزيد واحد اخر. نحط فوزي ونزيدهم شكون attaquant يا ربي؟ شكون؟ حسيتك تحب تعمل l'équilibre بين ال clubs. ولا لا والله لا لا لا، عاد فوزي شو ما نحطش فوزي في ال11 في اللي تفرجت فيهم انا؟ أه؟ لا مستحيل، فوزي عنده بلاصة ممكن في l'éternel زاد ما ينجم يكون موجود. شكون الاخراني ترى؟ ذكرني، مهاجمين، شكون عندنا مهاجمين؟ خويا اختار. لا، ولا نزيد واحد في الوسط، اسكندر السويح، ونلعبوا ب attaquant واحد. deux attaquants معناها؟ لا، اسكندر يولي ورا فوزي. offensif برشا، بيا واسكندر وعيادي. هاي، وحطيت وراهم البوعزيزي وسمير. امورك خويا. مسكره. كانت هذه l'équipe type. L'équipe type.